Быть хочу лишь с тобой, секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь в дальние дали с собой. Заветная ты, единственная моя заветная. Без тебя единственная моя. Без тебя травы хлопья будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. ماريسا كمان هالمرة بترفض اهتمام غولي خان فيها وبتطلب منه يرجعها على البيت فوراً. أبلميد ما سمح لأكيم ياخد الأملاك من إيفان. حراس الحدود بدهم ينتقموا من إيفان، بس من حسن حظه إنه بيقرروا يسلموه للشرطة. فيودور بيطلب من جلاديش يحاسبه. غولي خان بيطلب من أوسيب يقتل أنوشورفان، بس مخططه بيفشل وما بيقدر عليه. أكيم بيرجع بيهدد بقتل إيليا وبيوقع أولغا بالفخ. تفضلي. هو هون. تفضلي حبيبتي. فوتي لجوا. إيليا؟ إيلوشا؟ إيليا مو هون. لا، وما كان هون أبداً. ضحكت علي. أنتِ بتعرفي كيف بيجيبوا العصفور على القفص؟ بيضحكوا عليه. بعد عني يا واطي، شو عم تعمل؟ لا تعيطي ولا وطي صوتك. لا اسكتي، لا تعيطي. صدقيني كثير رح تكوني مبسوطة. بعد عني يا حقير يا واطي. بعد عني، اتركني. صدقيني رح تكوني حدا مبسوطة. يساعدني، ساعدوني. حدا يساعدني. أولغا، أنت منيحة؟ أولغا استنيني، هلا برجع لك. تعال هون. وين راح؟ أولغا، أولغا، قدر يعمل لك شيء؟ لا، أنا منيحة يا روحي. أنا منيحة خلص، كثير. شكرا. اهدي وروقي. كيف عرفت مكاني؟ دورت عليكي للقيتك. كنت عارفة. فإذا صار معي شيء أنت الوحيدة اللي رح تنقذني. لهذا السبب كنت روقي مطمنة. خلص، كل شيء منيح هلا. اهدي حبيبتي، خلاص اهدي بس. نيكول، تفضل اشرب. شكراً إليك يا بنتي. وأخيراً أهلا وسهلا. مرحبا. تعال. شو في؟ ماريسا. شبهها حتى ما قالت لي بخاطرك. بيكون مزاجها مضروب. شو كان بدي اقول لك يا أكسانا جافرييل؟
يعني يلي قلته لهالدرجة بيضحك؟ مو أبوكي بينادوك غافرييل بيتروفيتش؟ ايه مزبوط، بس انت ما كنت تناديلي باسمي الكامل، لهيك استغربت. ايه مزبوط، من زمان ما شفتك وانتي هلأ مرت الزعيم. اللي بدي أسأل عنه، قرايبتك زويا وينها؟ أنا شفتها مرة وبعدين ما عاد لقيتها. ايه شو يعني ما أنا موجودة؟ احكي لي. اجت فترة لهون وسافرت. ايه ولوين سافرت؟ على بيتها بالقوقاز. ايه صحيح، على القوقاز. طيب ما قالت لك امتى راجعة؟ لا ما قالت، بس ليش عم تسأل عنها؟ بدك احكي لك بصراحة؟ عجبتني كتير هالصبية، حلوة وقلبها طيب كتير، ومبينة بتحب الشغل، وأنا لساتني عزابي، وحسيت إنه بكفيني عزوبية وصار لازم أتزوج. عم فكر أطلب إيدها. أنتي ما بتعرفي إمتى رح ترجع؟ لا ما بعرف، والأحسن تشوف وحدة من بناتنا الموجودين هون. بعدين أنت شو بدك بوحدة شركسية؟ شركسية؟ بس بتذكر قلتيلي إنها أديجية من أبخازيا، صحيح؟ آديجية ولا شركسية شو بتفرق؟ هي سافرت وما ترجع. مزبوط. إيه؟ ما تواخذيني، وشكراً إلك، تضلي بخير. يلا سلام يا حلوة. وهي وأخيرا وصلنا. هذا نفسه البيت اللي خلقتوا فيه يا أولاد. خلص بكفي شغل ابني، عود لأسكب لك لقمة تاكلها من الصبح على رجليك، لازم ترتاح شوي. شكرا، أنا ماني جوعان، ما بدي شي. اسمع مني وحاجة تفكر فيها، هي ما بتستاهل. حاول إنك تشيلها من قلبك، حتى لو توجعت شوي هلأ، بس الجرح بطيب مع الأيام. تفضل. صلحته. كلاديفيا، أنت منيحة؟ كلاديفيا. ماما، ليش كل هذا عم بيصير معي؟ أول مرة بقرر فيها حب وافتح قلبي توجعت. لو ما حبيته كان ركض وراي وما كنت تعذبت لهالدرجة. طولي بالك يا روحي، كل شي رح يكون منيح. هو كمان بحبك، بكرة بيروق وبيرجع لك. ما رح يرجع لي أبدا، هو عنيد مثلي وأكتر. معك حق بهالحكي، انتو كتير بتشبهوا بعض، بس ما بقى تقولي انك بتكرهي ويا ريت تصحي. خلص بقى صحيت وفهمت الحقيقة. وكلاديفيا هالختيارة الحقيرة أنا مو مصدقة إنه هي أمه لألتان. عم تعمل هيك مشان تشغله ببلاش. هي يلي عم تكبر براسه علي. وقال شو؟ قال لقت له عروس تانية هاللئيمة هي. ومين هي هالعروس؟ يعني مين في غير هالوقحة يلي دبقت يورمالاي من فترة؟ بس مو مشكلة، هي لساتها لهلا ما بتعرف عن مين علقان. ماريسا، معقول تتقاتلي مع كل الناس؟ شو عملت لك المخلوقة؟ هي كتير مسكينة. لسه لهلا ما عملت لي شي، بس إذا بتقرب على ألتان رح أمحيها وكلياتهم رح يشوفوا. بتعرفي إنه فيودور لهلا ما رجع من المدينة؟ هلا ما بتقولي إلا رجع. طيب أنا رح روح، عندي شوية شغل.
معقول تغيبي عن وعيك بس تشوفينا؟ فاسيل، معقول هذا انت؟ وليش مو معقول يعني؟ شو تغيرت؟ وهدول أولادنا؟ كيف هيك؟ ايه، هدول هنن أولادنا. راموشكا، تعال عندي يا روحي، كبرت وصرت شب حليوة. أنا مو مصدقة عيوني، خليني أحضنك. شكراً إلك يا ربي إنك رجعت لي إياهم أخيراً. عشت وشفتكن يا روحي، أنا ما عم صدق عيوني. تعال عندي يا ابني، تعال عندي. وسيب، يلا لشوف حضن أمك. ليش أسيب؟ اسمه ديمتري. هذا اللي صار حبيبتي لأنه الأتراك صاروا ينادوه يوسف، ولما لقيته كان عمره 15 سنة، لهيك غيرنا الاسم وصرنا نناديه وسيب وضلينا هيك. هذا أقرب اسم للغتنا. ايه مو مشكلة، أنا متعودة عليه. أسشكا تعال لعندي، تعال خليني ضمك بقى. تعال يا روحي. قديش كن حلوين ومرتبين يا ولادي. الله فضل علينا وشفناهم صاروا شباب. شو هالحكي فاسيلي؟ شو هاللهجة اللي عم تحكي فيها هي؟ ليش شو فيها هي اللهجة؟ كل الأديان بتقولها وما فيها شي غريب. بدك تروقي. مو مشكلة، يلا خبروني، احكوا لي كل شي عم تعملوه. درستوا ولا عم تشتغلوا؟ خدموا الأتراك؟ هنن وأنا عم نخدمهم. خلصنا، ما عاد في خدمة بعد اليوم. انتوا رجعتوا لحضني، ما عاد رح اسمح لكم تروحوا مرة تانية. شو يا شباب؟ روحوا تمشوا لكم شوي برا، في كلمتين بدي أحكيهم مع أمكم. كلافا، مين هذا الشاب الأسمر؟ خبريني. هذا هو التركي الهربان؟ كأنه بيشبهه. بس كيف اجى لعند ماما؟ وشو عم يعمل عندها بالمطحنة؟ شوفي، من أول مرة صارت ماما. شو بدي إلا يعني هي اللي خلفتنا. أنا ما اخترت عند مين اخلق، ولو فيني اختار ما كنت بختار مرة جاهلة وضياجية. وشو عرفك إنها جاهلة؟ ها؟ السلام عليكم يا انكشاري. وعليكم السلام. أنت عرفتني؟ لا ما عرفتك. من وين بدك تشوف ناس مثلي؟ أنت كنت مجرد خادم عند قولي خان بيك وهذا آخرك، أما أنا ماني خادم مثلك. أمورك تعبانة ما؟ يا ترى شو يلي أجبرك تشتغل عند وحدة ختيارة بهيك مطحنة ها؟ هاي القصص كتير بشعة. هدول الناس ما عندهم قلب وما بيخافوا الله، بيخطفوا الأطفال وبيعملوهم عبيد. أكيد كانوا يعذبوهم. روقي، هذا الشي طبيعي. يا حسرتي عليهم، بس مو مشكلة، هلأ صرتوا بحضني وما رح اسمح لشي ياخدكم مني. كلاديفيا، تعرفي الموضوع مو بهاي السهولة أبدا. أكيد اللي مرق عليكم مو سهل، بس المهم إنكم رجعتوا عبلدكم. تعرف فاسيني، أنا ما كنت أتخيل إني رح أعيش هاللحظة الحلوة. أنا هون بشغل يا كلافا، وعم نفذ طلبات لباشكورت بيك. لهذا السبب سمح لي جيب أولادي معي وسمح لهم يشوفوا أرض بلادهم. شو يعني؟ وبعدين شو رح يصير؟ ممكن تقلي شو رح يصير؟ لازم نرجع على تركيا بس نخلص شغل هون. لوين فاسيلي؟ على العبودية؟ هاي مو عبودية كلافا، هاي خدمة وعايشين منها، والحياة هون مستحيل تناسبني مرة تانية، خصوصا بعد ما صار معي مصاري كتير. ما بقدر أتأقلم على العيشة ببلد فقير، وإذا رجعت ما فيني أشتغل. إيه معك حق، يعني رح ضل لحالي هون، رح ضل عايشة وحيدة كل عمري. ليش لا تضلي هون؟ أنت فيك تروحي معنا؟ لوين؟ بدك يعني روح على الغربة؟ كلافا طولي بالك،
الناس هنيك مو كلهم سيئين وبيكرهونا، لكن قدامك من 20 سنة عايش مرتاح ومثلي مثل أي حدا هنيك. هنن كتير مناح، يا ريت تفكري بالموضوع. ايه يلا الحقيني لعند الأولاد. ايه رح البس جاكيتي والحقك. أنا ما بعرف شلون صار هذا الشي بيناتنا. أنا ما توقعت إنه ممكن أضعف. لا تلومي حالك. فيدا هذا الشي مو صح. كتير مبسوط فيكي. المشروع هاد تبع المطحنة كتير ناجح، وطبعاً معيشك وما عم يخليكي تحتاجي حدا. ما بحب الشكوى لو شو ما صار. إذا بترضي وتبيعي المطحنة والبيت فيك تشتري بيت منيح بتركيا أو دكان أقل تقدير بتقدر تعيشي مرتاحة هنيك. شو اللي عم تقوله فاسيلي؟ تخيل بيع المطحنة، كتير بحبها. اللي بيهمني تعرفيه إني ما عم أضغط عليكي لحتى تروحي معي وتتركي البلد. روقي وفكري منيح لبين ما نرجع. يلا نمشي يا شباب. كيف يعني تمشوا؟ وقفوا، خليني اشبع منكم، خليني ضمكم او طعميكم شي على الاقل. معقول رح تروحوا بهالسرعة؟ انتوا رح ترجعوا مرة تانية مو؟ لا تخافي راجعين. يلا يا أولاد. إذا بدكم تروحوا ليش اجيتوا؟ يعني أنت أعطيت الأتراك معلومات سرية؟ مو صحيح، صدقني أنا ما أعطيتهم شي بالمرة. أنا ما إلي علاقة بالأتراك وأساساً ما بعرف حدا منهم. وكيف عرفوا بطريق دوريات حرس الحدود إذا مو أنت اللي خبرت؟ أنا حكيت لإيكيم بروكلوفيتش عن الحراس وشو حكوا قدامي بالمطعم بكل عفوية. بروكلوفيتش؟ إيه. طيب مفهوم. وليش حكيتوا عن الحراس؟ هو اللي طلب منك؟ ولا أنت بتحب تحكي؟ طلب مني كل المعلومات. قال لأنه شو حاسس بالملل وبده يتسلى. لأنه مالل؟ كمان خبرته معلومات عن الزباين لأنه مالل؟ وهن انقتلوا بالصدفة؟ مو متذكر. اتذكر أحسن لك. نسيت كيف تهجموا على الناس وسرقوهم وقتلوهم؟ كيف فاتوا لعندك على الفندق وذبحوا للزبون؟ صح أنا حكيت بس ما فكرت إنه. يا حبيبي شو بريء. مو مشكلة، رح تتذكر على طريقتي. هلأ الشباب بيتصرفوا وبتحكي لي كل المعلومات بالترتيب. شو دخل الشباب بالموضوع يا سيدي؟ التعاون مع العصابات اسمها جريمة جنائية. أنا كنت مديون إله بمصاري وكان بده يشلحني الفندق. أنا بترجاك، أنا كنت مجبور أعمل هيك وإلا رح أصفى بالشارع. سيد جلاديش، يسعد اوقاتك. فيني اخذ من وقتك شوي؟ طبعا، اصلا التحقيق خلص. يا حارس، ودي على النظارة. بأمرك، قوم. امشي.
بعتذر، يمكن مو من حقي اتدخل بشغلك، بس أنا جاي كرمال هالموقوف، لأنه اللي بعرفه رح يساعدكم. هو سيء وحقير وواطي، بس بلغ عن الحراس لأنه كان مجبور على هذا الشيء. لو محلك ما بتدخل. صدقني أنا بعرف شو عم أحكي. أي محامي شاطر بيقدر يثبت إنه هو ما له علاقة بشي. حضرتك رح توقع بهي القصة وما حدا رح يتبهدل غيرك. هو عم يتعاون مع المهربين يا عزيزي. وشو هالتعاون الخطير يا رجل؟ واحد مسكين خبر رفيقه شو سمع حكي، بس رفيقه عم يتعامل مع المهربين وحكى اللي سمعه. كلنا منوثق بأصدقائنا، بعدين الحق على الحراس. ليش لا يطولوا لسانهم ويحكوا خططهم؟ المفروض تحاسبوا اللي استغل المعلومات. لنفترض هيك، بس رفيقك إيفان متهم بشغلة تانية كمان. كان يخبر العصابات عن الضيوف التقال اللي بالفندق، والعصابة كانت تهاجمهم وتسرقهم وتقتلهم كمان. بس هالشي بدون دليل، وما بيتعاقب على شي ماله مثبت. هو ما قتل ولا سرق بإيده ولا عمل شي، بس مشان كم كلمة قال لرفيقه انتو بدكم تسجنوه. ما في قاضي بيطالع هيك حكم. شو اللي بدك إياه؟ أحكي لك بصراحة، حابب وفر شوية مصاري. قصدي بدل ما أدفع لشي محامي ما بيسوى، بدفع لشخص محترم لحتى قضية إيفان تتسكر بسرعة وبهدوء وبدون ضجة نهائياً. أنا بعرف شو وضعك، المشاكل ما بتناسبك، مشان مع الأيام تترفع، وهدول إلك كمان. صحتين عقلبك. بصراحة أقنعتني. وين أنا؟ راحت على المطحنة. راحت على المطحنة؟ ليش قديش عندكم قمح؟ راحت تساعد كلاديفيا بكبيس الملفوف، ما بتطول. شو حنونة. مسنونة ليه منيح؟ مسنون هاتي، بتجرحي حالك هلأ. قلع اليوم. لمين؟ لهالوقحة. انت جنيتي ماريسا؟ ايه جنيت، قلعها. وليش لحتى أعمل هيك شيء؟ لروق. انت بتعرفي أنا بعمل كتير مشانك. وشو؟ بس كرمال جنانك قلع عنا ما رح يصير بنوب. انتبه يور ملاي، أنا مو ناوية أتراجع، ومستحيل خليها تضل بالضيعة. وأنا ما بتراجع أبداً. بدك ياني أطرد وحدة يتيمة أنقذت حياتي من الموت؟ أنا ما رح طول. وشو رح يصير هلأ؟ رح نعيش أنا وإنتي بحب وسعادة. وشو مشان أكسانا وبيتك؟ أنا بتصرف بهالموضوع، أنتي لا تاكلي هم، ماشي؟ وكيف رح تتصرف بقى؟ أولغا، من هاللحظة أنتي إلي، وما رح أتركك أبداً. رح تكوني معي دائماً. إمتى رح ترجع؟ بكرة برجع ومنلاقي حل.
بس أنا خايفة. لا تخافي من شي، أنا جنبك على طول هلأ. راجع لك. ما رح طول. النسوان الروسيات حلوين وكتير جريئين ومستقلين، وبتحس عندهم شراسة تطلع فجأة حتى لو كانوا بنات عائلات. بيجرحوك بكل وقاحة بدون ما يفكروا بمشاعرك أساساً. أبي، لا تكون أنت حابب وحدة روسية؟ هالحكي قديم ومر عليه زمان. ما بدك تدور عليها وترجعوا لبعض؟ سامحني إذا ضايقتك بدون قصد، ما تواخذني. اليوم طالع من القصر ومو راجع لليل، ويمكن ضل الصبح. بدي تدير بالك وتنتبه، ولا تعمل مشاكل هون من شان ما تجلطني. أنا مو ناقصني أوقع بمشاكل من تحت راسك. ولا يهمك أبي. شكرا لحضرتك سيد أبلميد، أنا ما بعرف كيف بدي أتشكرك. كانوا رح يبعتوني على السجن. ما في مشكلة، تشكرني بعدين بتركيا. تركيا؟ شو رح أعمل هنيك؟ ليش ما فهمت يا غبي إنه ما عاد فيك تبقى بعد هلأ لحظة واحدة؟ إذا حرس الحدود بيعرفوا إنهم طلعوك من السجن رح يحاكموك بطريقتهم. إيه معك حق. شو الوضع بتركيا؟ الباخرة رح تطلع المساء. استأجرت لك عرباية، رح تروح هلأ فورا. كيف هلأ؟ بس بالأول لازم مر على البيت. ما بيمشي الحال. معقول سافر بدون ما أودع عائلتي؟ ولك أنت أهبل شي، بركي شافك حدا هنيك لازم تنفد بريشك من حرس الحدود. فهمت؟ بعت لعائلتك رسالة. معك حق، أنا لازم أهرب فورا. أنا أمرتك تقتله، مو تلاقي لي مبررات. أنا كنت ناوي نفذ أوامر حضرتك، صدقني يا بيك. بس هذا يلي اسمه أنوشورفان كان شخص كتير قوي. وشو صار؟ ما قدرت تخلص من خادم ضعيف؟ أنا ما خلصت منه لأنه في عنده مستندات، وقال لي إذا بيصير عليه شي في جماعة رح يخبروا والدك بكل شي، ورح يعرف في كل شي عملته. عم يكذب الواطي. إيه يمكن، بس أنا ما كان بدي ورطك، وقلت لحالي برجع لهون وبخبرك وبتقلي شو أعمل. روح من وشي بسرعة. إيه بس أنا عندي خبرية وكتير كتير مهمة. احكي. بس أنا ما بدي أحكيها هون، في حوالينا ناس ويمكن حدا يسمعنا. تعال معي على المكتب. ليش عم تبكي؟ خبريني. لازم تفرحي، هي رجعت عيلتك. ما أنا عم بقول لحالي هالحكي. ليه عم تبكي ما هن رجعوا؟ قديش استنيت وقديش دعيت لتجي هاي اللحظة، بس حاسة جواتي فاضي، ما في أي عاطفة تجاههم. صحيح زوجي وولادي رجعوا، بس مثل الغربة ومو مشتاقين لي. حسيت بالوحدة ديمتري. ممكن ما عادت ناديلي بهالاسم؟ لكن أنا شو بدي نادي لك؟ ليش مو هاد هو اسمك؟ ولا كذبت علي؟ بجوز ايه وبجوز لا، بس هلأ ما عاد يلزمني. يا مسكين انت. طيب وهلأ شو رح تعمل؟ رح دور على بيت. شو هالحكي؟
ليش أنا قلعتك شي؟ شوفي، خليك عندي. ما أنت مثل ابني من أول دقيقة. خليك عندي. والأولاد ما بعرفهم، ويمكن اتعود على غيابهم. رح تتعودي، بس على وجودهم مو على غيابهم. مشاعرك مختلطة هلأ. مزبوط تماما، مشاعري كتير مختلطة. وأنا صار لازم أمشي. أنت عندك عيلتك وأنا ما إلي صفة هون. ما بدي أحس حالي متطفل عليك. خليك عندي، لا تروح ابني، بترجاك لا تروح. أنا بضيع بدونك، ما رح يكون عندي مين أحكي معه حتى. ولا يهمك، رح ضل بس ما رح طول. ماشي؟ ساوي اللي بدك إياه، ويمكن بعدين تقدر تلاقي أمك. لا تكون غلطان، وين شفته؟ بالمطحنة. أنا متأكد إنه هذا الشخص هو ألتان. شو هي المطحنة؟ مين صاحبها وشو بيعمل فيها؟ هي المطحنة لأمي. قصدي هي المرة يلي أبي بيقول عنها إنه هي أمي. وبصراحة أنا ما عندي أي مشاعر تجاه المرة. ما بتهمني مشاعرك هلأ، كمل. ألتان عم يساعدها بالشغل تبع المطحنة. بصراحة ما صدقت عيوني لما شفته عم يحمل أكياس القمح ويطحنهم. أنت بدك تستلم محله شي؟ هذا شرف إلي. رح أعمل كل شي بتطلبوا مني يا بيك لترضى عني. فيك تروح على هالمطحنة فجأة وبدون ما حدا يشك فيك ولا لا؟ ايه بروح. ايه، واخوك هو ما رح يضايقك؟ رومان لا تاكل همه، هو ضعيف. طول الوقت بيضل عم يتنهد وبينزلوا دموعه لما يشوف شخص حزين ورومانسي. من لما اجى لهون على تركيا رفض يفوت على القصر ويصير عبد للأتراك وضل متعلق بالروس. هو حدا كتير ضعيف. ايه بس انت روسي، وهذا كمان وطنك. الانكشاري ما عنده وطن. مطول كتير لتصير انكشاري. عندي إلك مهمة تانية كمان. راقب أبي اليوم وين بيروح. راقب جناب السفير؟ في عنده سر ومرتبط بماضيك كأنه، وبدي أعرف شو هو. زليخة خانم، استني شوي. زليخة خانم، قالوا انه حضرتك توفيتي. زليخة خانم. حضرتك غلطان. لا مو غلطان، متأكد انه انتي. انا رومان، انا بخدم عند باشكورت بيك، وحضرتك مرة اجيتي زيارة لعندهم. انت ليش عم تلحقني؟ لا شو هالحكي، انا كنت عم اتمشى بالمدينة. نحن اجينا مع ابي انا واخي اوسيب. مبسوط لانه شفتك عايشة. بس حضرتك ليش مو بالمقر؟ إذا بحاجة مساعدة بس أمريني. طيب تعال معي، رح أخبرك بس مو هون. أنا تحت أمرك زليخة خانم. خلص بقى، حاجة إلي يا مثل ما خانم. بتأمريني يا خانم. امشي، رح أدوقك من هالحلو. لوين رايحة يا ليديا؟ ما رح أتأخر بنوب. حضرتك إجيت؟ لو سمحت خبرنا شو صار. وينه؟ ما رح يرجع عن قريب. حبسوه؟ حكموه؟ انتوا النسوان شغلتكم بس تبكوا. هدي امك، ابوكي بخير. سامحنا ماما، اهدي شوي. خلينا نسمع قبل ميت بيك شو عنده. ايه أنا آسفة، لا تواخذني. ليديا اسمعي، أنا وعدتك إني رح أساعد أبوكي وأكيد نفذت وعدي. طلعته من المخفر وفوراً سفرته على تركيا. شو عم بتقول؟
وليش ما يحبسوه هون؟ استني شوي ماما. لأنه هنيك أمان أكتر صدقيني. مدير السجن كان ممكن يغير رأيه بأي لحظة، وهن أكيد رح يسجنوه، وإذا بيمسكوه حرس الحدود رح يقتلوه بدون ما يفكروا فيكم. يا رب ترحمنا برحمتك. وهلأ كل شي تمام، هو صار بأمان، وبتوقع مع الوقت لما السيرة تنتسى ويهدوا حرس الحدود رح يرجع لهون ببساطة. منتشكر حضرتك كتير. ماما ما لازم تتشكري لها قبل 100 بيت. ايه طبعا شكرا لحضرتك، بترجاك سامحني أنا كتير متلبكة ومو عرفانة شو بدي أعمل. صار بتركيا، نحن شو رح نعمل بدونه لحالنا؟ كيف بدنا ندير هذا المكان الكبير بدون زلمة؟ فكروا معي بحل منيح لأني مو عرفانة أفكر. برأيي تحافظي على هالمكان، هو كتير شغال، وأنا رح ساعدكن طبعا إذا ما بتعترضوا بجبلكن المواد المحتاجينها. شكرا لحضرتك، أنت مثل الملاك الحارس، يعني ما بعرف شلون بدي أتشكرك وشو أقدم لك بالمقابل. مو مشكلة أبدا، ومثل ما بيقولوا بروسيا بيجي يوم الحساب. ليديا خانم، بقدر أحكي معك كلمتين؟ ايه طبعا أكيد. حضرتك تعرفي إنه والدك ساعدني بشغلي هالفترة؟ بعرف. مثل مو شايفة القوانين الروسية مو عادلة، وإذا رح تمشي عليها رح تخسري وما بتمشي معك ولا عملية تجارية. هاي الأمور أنا ما بفهم فيها. أنت بتفهمي بهي الأمور أكتر مني، لهيك أنا عم بعرض عليكي تشتغلي لصالحي بدال أبوكي. ما عم بمزح بنوب، أنت صبية وأذكى بكتير من إيفان. سامحيني لأنه عم بحكي هيك عن أبوكي، بس هي الحقيقة. إذا تعاوننا سوا بنعمل شغل ممتاز مع بعض. ويا ترى هالتعاون هاد رح يوصلني على السجن أو يزتني بإيدين الحراس ليذبحوني؟ لا، إذا كنا حذرين وواعيين معناتها ما في شي بخوف، وأنتي صبية ذكية. رح فكر إذا الوضع مضمون. معناتها اتفقنا. لحظة، وبهي المناسبة شو هي؟ هي دعوة على حفلة رسمية بالقصر. هي الدعوات رح تجيكي بشكل مستمر. تعالي أكيد لأنك لازم تتعرفي على الأشخاص المهمين اللي مثلك. وهيك أنا عايشة بهالمكان، في محل حلويات قريب من هون، بروح لعنده كل فترة، بس ما بسترجي بعد كتير من هون، بخاف حدا يشوفني ويخبره. معناته أبي اجى على روسيا من شانك أنتي؟ مزبوط. طيب هو شافك حكى معك؟ ايه، بس لو سمحت لا تقول لحدا على الشغلات اللي قلت لك اياها. بوعدك ما رح خبر ولا بني آدم. وعد زليخا خانم. تسمحي لي اجي لعندك دائما لكون بخدمتك؟ مو مشكلة. قلي أخوك كمان هون؟ أصيب بالقصر وما بظن رح يجي على المدينة. هو مانو مثلك، أنا بخاف منه. قولي خان كان يطلب منه شغلات خطيرة كتير وكان يعملها، وممكن يستخدمه ضدي بهي الفترة. لا تخافي، رح تكوني تحت حمايتي. أكسانا، من وين جاي؟ من عند البوشة. وليش زعلانة؟ صاير معك شي؟ فيودور لهلأ ما رجع من المدينة. هو عند أولغا مثلا؟ طيب روحي لعندها وحاكيها، بجوز ما يكون في شي بيناتهم. ايه شو بدي احكي؟ وين الكرامة؟ بدك يعني اتخانق معه؟ لو تعرفي يا ماريسا قديش كنت غبية. عشنا لحظات وأيام حلوة أنا وفيودور، بس يمكن خنقته من كتر ما بغار عليه. الواحد ما بيقدر السعادة اللي هو فيها لحتى تضيع من إيده.
لازم نعيش يوم بيوم، عن جد. لازم ما نفكر ببكرة. عم تفهميني؟ مزبوط، عيش يوم. انتي معك حق. أنا رح آخذ العرباية. ولا قال لك لا، الحصان أسرع بكتير. انت شو عم تساوي هون؟ اجيت برجلي لعندك. شو السبب؟ لأنك مخلوق إلي، وأنا بحبك، وأنت بتحبني.